في البداية مصنع بلاي تايم كان زي أي مصنع عادي بيصنع ألعاب عادية جدا للأطفال، ولكن مجلس إدارة المصنع والمسؤولين فيه فكروا إزاي يقدروا يطوروا من الألعاب بتاعتهم ويعملوا نوع جديد من الألعاب، نوع يكون مميز جدا ومحدش يقدر ينتجه غيرهم عشان يقدروا يوصلوا لأعلى نسبة مبيعات للألعاب في العالم. وقتها اتعرض عليهم آلاف الأفكار ما بين أفكار ناجحة وأفكار فاشلة، ولكنهم في النهاية قرروا على فكرة واحدة بس. الفكرة دي أكتر فكرة مجنونة ممكن تتعمل في التاريخ، وهي إنتاج ألعاب حية. وعشان إنتاج النوع ده من الألعاب كانوا محتاجين شخص معين، شخص يكون دارس علوم بشرية وهندسة وراثية بشكل جيد جدا. في الوقت ده استعانوا بشخص غامض، والراجل ده هو اللي موجود قدامنا دلوقتي ده في الشاشة. تم تعيينه رئيس قسم ابتكار المصنع، بمعنى ان يكون هو الشخص اللي مسؤول على تصميم وابتكار جميع الالعاب الحية اللي هينتجها المصنع. وفي الوقت ده ابتكر عدد كبير جدا من الدمية الحية باشكال مختلفة، زي انه ابتكر دمية على شكل حشرات وشكل حيوانات ودمية بشكل نباتات، وكانت الدمية بتوصف نفسها